تتغلق كما ذكرنا من في فاتحة هذا الغدد من الظهيرة نيوز باليوم العالمي لمكافحة السرطان. كل شيء عن هذا الداء بالجزائر، أخن الأرقام كذلك وأخن المرضى بهذا الداء، عافانا الله وإياكم. نستقبل معنا على المباشر عبر الخط الهاتفي الداخلي للشروق نيوز البروفيسور أحمد فواتيح، منسق السجل الوطني للسرطان بالغرب والجنوب الغربي. أهلا بكم سيدي، مرحبا. أهلا وسهلا. إذن بروفيسور، كسائر دول العالم اليوم الجزائر تحيي اليوم العالمي لمكافحة السرطان، وأنتم كمنسق السجل الوطني للسرطان بالغرب والجنوب الغربي كيف تقيمون اليوم عملية التكفل بمرضى السرطان قبل الكورونا وبعد وأثناء كذلك الكورونا وبعد الكورونا؟ هي مرضى السرطان مرض خطير، هذه على بالكم به، والأزمة الصحية اللي رانا نعيشوها حاليا ما حبستش العملية تاع العلاج تاع هاد المرضى، بصح تارة كانت شوية تشلل العمليات. بصح الحمد لله المرضى السرطان on a continué à les soigner normalement malgré la crise sanitaire. طيب بروفيسور أحمد فواتيح، اليوم ونحن نتحدث عن هذا الداء وجب إلى الإشارة إلى تسجيل هذه الأرقام المرعبة التي لم يسجلها حتى الكورونا، فبينما سجلنا فقط 2000 أو أكثر من 2000 وفاة بهذا الوباء، وباء الكورونا، اليوم الجزائر تسجل أكثر من 50,000 إصابة يحصيها سجل السرطان سنويا، أي ما يعادل تقريبا 7%. كيف تعلقون على هذه الأرقام المفزعة والمرعبة بخصوص هذا الداء؟ هي هذه الأرقام غادي تكون على في ارتفاع دائم. علاه هي مادام لا بوبولاسيون تكثر، مادام الحالات يكثروا، وحنا عندنا ثاني المحيط الوباء المحيط هو اللي يسبب في هذه الحالات. Actuellement, les cas de cancer sont en nette augmentation pour plusieurs raisons. الأسباب هي تكاثر العدد السكان في بلادنا، هذه كاين لي فاكتور دو ريسك pour certaines localisations، على كيما السرطان الثدي عند المرأة، وعند الرجال هو c'est le colorectum qui est actuellement en première position. رانا نديرو في الإحصائيات تاع العام 2019، وإن شاء الله على الشهر المقبل إن شاء الله غادي نديرو حوصلة على الثلاث شبكات الوطنية، ما فيها الشبكة الشرق الجزائري، الشبكة تاع الوسط، والشبكة تاع الغرب الجزائري. وإن شاء الله يكون عندنا نظرة شاملة على الحالات السرطان على مستوى الجزائر. نعم تفضل بروفيسور. نعم تفضل بروفيسور. طيب تفضلي.
طيب بروفيسور، اليوم التكفل بملف السرطان في الجزائر حسب مختصين يستدعي، بل يعني ضروري أنه يكون فيه إعادة تفعيل للمخطط الوطني للسرطان، وهذه الأصوات التي تغالت بإعادة تفعيل الصندوق الوطني لداء السرطان. كيف تعلقون على ذلك بروفيسور؟ على مستوى المخطط اللي كان مفعول به من 2015 حتى 2019. وزارة الصحة قريبا غادي دير اون ايفالواسيون، تقييم تاع هذا المخطط. و من بعد هذا التقييم غادي يجي مخطط ثاني، وهذا المخطط الثاني غادي يدير، غادي يصحح السلبيات اللي بانوا في هذا المخطط الاول. وهكذا هكا يتماشى المخطط لو بلان ناسيونال كونسير. هذه في كاع الدول اللي داو هذه القرارات تاع المخطط ضد السرطان. المخطط الاول ربما ما يعطيش نتائج ايجابيه، من بعد المخطط الثاني يحسن الاول، وهكذا ان شاء الله نجموا نتحكموا على هذا الداء اللي الى الاسف يدي حياه تاع المواطنين في بلادنا. Voilà, c'est les plans nationaux cancer se déclinent à chaque fois. Dès que le premier se termine, le second prend le relais pour essayer de corriger les erreurs qui ont pu surgir lors de la mise en place du premier, et ainsi de suite. Parce que on ne peut pas régler tous les problèmes du cancer sur un seul plan. C'est plusieurs plans qui peuvent régler le problème de l'atteinte oncologique en Algérie. Et je pense que quand le prochain plan qui va être mis en place va tenir compte des problèmes qui ont pu surgir dans le premier, et Inch'Allah on pourra régler pas mal de situations avec le prochain, suite à l'évaluation تقييم تاع المخطط الأول. طيب بروفيسور، حتى نعود لنغوص في أسباب هذه السرطانات. الكثير من الدراسات أوضحت أن النمط المعيشي وكذلك ربما النمط الغذائي الذي تغير في السنوات الأخيرة هو سبب من الأسباب التي تفاقمت هذه الأعداد، وصار يعني بين ليلة وضحاها يعني يمرض المريض، يقولوا عنده ان كانسر يعني سرطان، يعني ما يزيدش فقط شهر أو شهرين يتوفى ذلك المريض. اليوم لو نعود للدراسات الحقيقية التي تجرى سواء هنا في الجزائر أو في بلدان عربية وكذلك أوروبية حول أسباب هذا الداء. الأسباب تاع الداء السرطان عديدة، وقلتي على الماء، على l'alimentation. هذا c'est un facteur très important مهم في سبب الحالات السرطان. احنا في l'alimentation a nettement changé chez nous en Algérie. Maintenant on mange n'importe quoi, on mange beaucoup l'alimentation, le fast-food, etc. Tout ça sont des facteurs de risque d'apparition de problèmes de cancer. On a également les changements de comportement. Il y a l'environnement également qui pose problème. La pollution est également un facteur de risque. Le تلوث البيئة هو ثاني سبب في انتشار السرطان.
علاه يليق بنادم كاع هذا الحال، هذا الاسباب هذه يليق نديروا الوقايه ضد هذه الاسباب. فهمتني؟ هذه نعم. هي. نعم. فوالا. نعم بروفيسور، عن السرطانات الشائعة الآن نتحدث. ما هي السرطانات الشائعة في الجزائر؟ لو يعني تملكون ربما ترتيبا لهذه السرطانات بين النساء وكذلك الرجال. الشائعة ما فهمتش الشائعة ولا يعني ما هي السرطانات المعروفة أكثر في الجزائر؟ شوف، هي في الجزائر عند المرأة سرطان الثدي، يليه سرطان تاع لو كول دو لوتيروس، ويجي من بعد لو كونسير دو كولون. هادو كل عام سرطان الثدي هو يقعد هو في المرتبة الأولى عند النساء. من بعد عند الرجال هي كاين السرطان تاع الرئة هو في المرتبة الأولى، ويجي يليه السرطان تاع الكولوريكتوم. بصح عندنا سنة من بعد سنة وين الكولوريكتوم هو يجي على المرتبة الأولى عند الرجال. نعم. والحوصلة c'est-à-dire l'atteinte générale chez les deux sexes عند المرأة والرجل في المرتبة الأولى. الإحصائيات تاع الأعوام اللي فاتوا وسورتو en 2019 كان لو كولوريكتوم هو على المرتبة الأولى. c'est-à-dire quand on fait l'atteinte chez les deux sexes, l'atteinte chez les deux sexes c'est le colorectum. Et ça prouve que nous avons des facteurs de risque, c'est-à-dire le colorectum nous subjective le fait que l'alimentation est un facteur de risque très important dans l'apparition de ces localisations. Voilà. طيب بروفيسور، حتى نعود إلى تصريحات وزير الصحة وإصلاح المستشفيات بروفيسور عبد الرحمن بن بوزيد، أن القطاع يتكفل بمريض داء السرطان بتوفير النقل، بتوفير الأسرة. كذلك قال أن سرطان الثدي سيكون في كمرحلة أولى. اليوم هذا كله يدخل في استراتيجية مكافحة السرطان. اليوم الجزائر هل تعول على استراتيجية جديدة لمكافحة هذا الداء بروفيسور؟ استراتيجية جديدة علاه؟ أنا نظن بلي هذه الاستراتيجية اللي راهي مفعول بها elle a donné des résultats. Bien sûr les résultats النتائج اللي نستنوا ما تكونش selon nos attentes, mais la stratégie, il y a الآن كاين برامج تاع وقاية ضد سرطان الثدي. نظن باللي يليق ندعموا هذه البرامج pour continuer à détecter le maximum de cas de cancer du sein chez la femme. Et il faut, et actuellement, le cancer du sein et la prévention du cancer du sein est correctement prise en charge par le dépistage du cancer du sein. Pour le cancer du col de l'utérus, كاين ثاني برنامج تاع وقاية et un programme de dépistage qui est fait également dans certaines unités de santé. Et c'est seulement dans ces conditions que l'on peut diminuer la fréquence de ces pathologies. C'est par la prévention. على خاطرش لو كان سرطان الثدي من المرأة تفيق به شوية فاتنا الوقت. فهمتيني؟ يليق نكتشفوه قدام ما تفيق به
المرأة. يعني تشخيص المرض، يعني قبل هذه حتى أنه يتطور هذا المرض ويمشي في جسم المرأة. اليوم المرأة. بروفيسور، كآخر سؤال يمكن طرحه لتفادي هذا الداء الخبيث، مع أنه سمي خبيثا لأنه يعمل بصمت في جسم الإنسان. بالصمت. اليوم ما النصائح التي يمكنه أن تقدموها بروفيسور بالنسبة للمواطنين اللي ربما يحسوا شيء وما يتقدموش لتشخيص المرض؟ هي شوف، المرأة من بداية الربعينيات تبدا ياك il faut qu'elle fasse des échographies pour essayer de dépister quelque chose. Et à partir de l'échographie, il est qu'un chèque, نزيدو نعمقوا الكشف تاع هذا المرض. بصح يليق من الربعينيات المرأة تكون واعية باه تروح عند الطبيب ويعالجها وتدير كومون دي لي ديفيرون اكزامان كومبليمونتير باه نشخصوا هذا المرض. وان شاء الله ما غاديش نقول لك باللي غادي نحبسوا المرض، باسكو هذه من المستحيل. طيب، وبالنسبة للرجال بروفيسور؟ نقصوا من النسبة نتاعه. وبالنسبة للرجال هذا بالنسبة للنساء، أما بالنسبة للرجال بروفيسور؟ لا اوسي من بدا من الراجل يبدا من الربعينيات والخمسينيات تماك ثاني. حنايا ما عندناش هذه الثقافة تاع نروحوا نديروا لي تشيك اب périodiques. Il faut que la personne, quand il faut qu'elle aille voir le médecin, il تروح تشوف الطبيب من تكون في صحة جيدة. باسكو قبيله قلتي باللي هذا المرض خبيث ياك وينتشر بصمت. على هذه يليق حنا نديروا الاحتياطات تاعنا والرجال يديروا هذا le check-up, comme on dit en anglais, le check-up périodique pour pouvoir déceler s'il y a des problèmes et on termine par d'autres examens. Parce que هذا الكشف من يكون الإنسان بصحة جيدة النجم on peut détecter des signes qui peuvent faire penser à une évolution plus problématique par la suite. واضح. Voilà. واضح. بروفيسور أحمد فواتيح، منسق السجل الوطني للسرطان بالغرب والجنوب الغربي، نشكركم جزيل الشكر على هذا التدخل وإفادتنا بهذه المعلومات. العفو، يا أهلا. مشاهدينا الكرام، بعد فاصل قصير نعود ونلتقي.